السلام عليكم من جديد. Bon دوكا رايحين نعتو لكم العباية فراشه. ارواح تعرف منها باش تبان لهم مليح. soirée modèle جديد. عرايس كيما تحبوا، la capuche تاعها والستار، مع الستار تاعها، هاو الستار تاعها، capuche بالستار. وفيها les couleurs بزاف، فيها les couleurs، فيها هذه وحده. هذا الموديل اخر باش تشوفي l'arrière. هذه ال gris، لا تو signalé. هذه في ال noir، عندها ثاني الستار، لا تلاقي signalé فيها او تريكل صح. في ال bleu ثاني حاجة روعه. دور هنا برك الاخر، هذيك هذه درتهم الاخر هذه هذه ال noir، هاي capuche تاعها، طرس من القدام ومن اللور. ونزيدوكم وجماعه اللي وصاونا على ال trois pièces، l'ensemble trois pièces راهو دخل، راهو disponible في الحانوت. quatre couleurs، ال bleu، ال vert، وال blanc وال noir. ها هو باش تشوفيه نعت ثلاثة اخرى راكب في الماركة، ها في الماركة راكب هذا ال blanc تاعو. وبعد ان شاء الله نحط لكم فيديوهات تاعهم، فوطوات les mannequins اللي لابسينهم، ها بالسروال والعبايه والحزام. les tailles disponibles من L حتى ال 4 XL. ها هذه ال noir تاعها، هذه jumpsuit، هذه jumpsuit، هذه ال vert وهذه ال noir. ها نزيدوكم ثاني موديل جديد تاع عباية دخل جديد، ها حاجة خفيفة تاع الصيف. ديروا لي كيمينو هذوك، فيها deux couleurs، هذه فيها deux couleurs، فيها البيج وعريضه من تحت. ها شوف تلبس عريضة هذه. ها هذا deux couleurs، اروح معي نعطيهم من اكرم. عباية style كيمينو، هذه داخل جديدة، ها موديل جديد. ها هذا جبناها في الفندي، موديل هايل جديد، عباية كيمينو. ها هذا فندي tigre، tigre في l'Hermès، tigre في l'Hermès، ها في deux couleurs. ايه هذه tigre في l'Hermès. ها couleur تاعها زيد هذيك الكوتشي، هاي الكوتشي. و les tailles disponibles من 52 حتى ل 62. ومرحبا بكم في بوتيك جالوزي، مرحبا بكم من 8 حتى ل 6 ان شاء الله، والتوصيل لو كاين 58 ولاية.